تلاميذتي السلام عليكم، تلاميذي الاعزاء، نتمنى تكونوا على خير. اليوم ارتئينا اننا نصوب واحد الدرس ديال لي طون دو ريسي. هذا الدرس هذا عنده علاقه بلا نوفيل اللي شفتو هاد الدوره الثانيه، لا نوفيل بوليسيير اللي فيه هذا الدرس فاش غنستعملوا الطريقه باش غنستعملوا هاد لي طون دو ريسي. هاد لي طون دو ريسي سو سون دي طون دو باسي، ديال الباسي اللي كنستعملوهم حنايا باش نحكيو واحد القصه، وبزاف معروفين هما كاينين جوج، ونورمالمون كاين حتى لو باسي كومبوزي. حنا غنشوفوا غير لامبارفي اي لو باسي سامبل. نقرا عليكم هذا المقطع ديجا اللي كنتو نتوما ديجا قريتوه مع الاستاذه ديالكم او الاستاذ ديالكم. لو كريم دو ليتي كوم شاك ديمانش ماتان جالي شي مون امي بول. يعني كل ديمانش صباح كنمشي عند صديق ديالي بول. سيتي ان جون هوم ان دوني كارونتين داني، يعني كان عباره عن واحد الشخص باقي شاب عنده تقريبا حوالي 40 سنه. il était plutôt grand، كان كبير في القامه ديالته، مينس رقيق avec un visage maigre، وكان وجهه رقيق. جو فرابي على بورت، يعني كنت ندق على الباب ديالو، مي بيرسون نو ريبوندي، حتى حد ما كان تيجاوبني. سودان جو في ان كارو كاسي، قالك واحد شويه كنشوف واحد الكارو كاسي كيف ما كتشوفوا في الصوره بحال هكا. جو بينيتري دون لا ميزون، يعني كندخل للدار. لوغسك جو في بول مور دون سون فوتوي، فاش شفت صديق ديالي ميت فوق في الفوتوي ديالو. مون كور باتي تري فور، يعني كان القلب ديالي كيضرب بواحد السرعه. جو مو بريسيبيتي فير لو تيليفون بور ابيلي لا جوندارمري، يعني مشيت تنجري للتليفون باش ندور الجدارميه. alors qu'on s'apprêtait à retourner au commissariat، يعني قال لك فاش كنا انا دار لكم الحذف، يعني بحال نقسم القصه، يعني فاش كنا حنا مستعدين اننا نرجعوا للكوميساريه. اون مرسيدس ايماتريكولي 1649 دبليو جي 29، يعني واحد المرسيدس اللي ورق نتاعها ديال البلاكه تاع هذا. ساريتا نيت دوفون لا ميزون، كتوقف قدام الدار ديال اللي مشاو، هما الا عقلتهم مشاو للمشتبه للدار ديالو ما لقاوش، وملي كانوا غاديين الوغ هما غير تفاوتوا ويجي هذا المشتبه به وقف هذا الدار ديالو. اون في اوسيتو دومي تور، يعني درنا واحد دومي تور في البلاصه. لوغسكو لا فواتور اكسيليرا اون ديريكسيون دو لا فوا اكسبريس، هي فاش الطوموبيله مني شافتنا، يعني السائق شافنا ومشى كيجري مكسيري في طريق السيار، طريق السريع. ainsi la personne perdit le contrôle de son véhicule. ومع ديك السرعه اللي كان غادي بها داك السائق ديك السياره مرسيدس تيفقد القدره او تيفقد سميتو التحكم في السياره ديالو. et s'encastra dans un poteau téléphonique، و تيضرب واحد لو بوطو ديال التليفون. mes amis admiraient mon héroïsme، الوغ قال لك الاصدقاء ديالي تيعجبوهم سميتو الدور البطولي اللي كندير انا. لوغسكو جو لور، يعني الطريقه باش كيخدم القصه. لوغسكو جو لور راكونتي سيت هيستوار، يعني ملي كنت نعاود لهم القصه كان عجبتهم الطريقه باش انني شخصتها. D'accord. Voilà. Alors souligne les verbes conjugués dans ce passage ci-dessus. قال لك غنسطروا على جميع les verbes اللي مصرفين. نبداو بألي. D'accord. عندنا aussi été. عندنا aussi été. Alors frapper، répondit، vit، pénétrer، vit. واخا معاودين حنا نسطروا على كلشي. باتي، précipiter. اللي مصرفين ابلي ما غنسطروش عليه لانه ماشي مصرف على انفينيتيف. s'apprêter، s'arrêta، fit، accéléra، perdit، s'encastra، admirer، raconter. لاحظتوا بانه سطرنا على جميع لي فيرب. دابا السؤال الثاني، كلاس لي فيرب سولينيي دون لو تابلو سويفون، يعني غنشوفوا لاحظتوا بانهم كاين اللي مصرف في لامبارفي وكاين اللي مصرف في لو باسي سامبل. نبداو بالي. الي سي ان فيرب كونجوغي او باسي سامبل، غادي نكتبوه هنايا. ايتي باسي زعما لامبارفي باردون، بجوج مصرفين في لامبارفي، سمحوا لي راه تلفت. اوسي الوغ عندنا ايتي ما كاينلاش نعاودو نكتبوه. فرابي على فان كاينه اي. اي ماشي لامبارفي، باش يكون لامبارفي خاص تكون اس. الوغ نصرف لو باسي سامبل. داكوغ. خصنا على الاقل واحد الدرس على الباسي سامبل. الوغ جو فرابي، ريبوندي حتى هويا لو باسي سامبل. داكوغ. لو باسي سامبل عندنا في اوسي لو باسي سامبل. نشوفوا عاوتاني pénétrer passé simple. batté l'imparfait حيت فيه في الاخر AIT. alors batté précipité passé simple. s'apprêter l'imparfait.
ou شنو عندنا عاوتاني alors s'arrêta c'est le passé simple. Le passé simple. Fit, c'est le verbe faire au passé simple. Accéléra, passé simple. Perdit, passé simple. S'encastra, passé simple. D'accord. Admirer, l'imparfait. Raconter aussi l'imparfait. لاحظتوا بأنه les verbes أغلبية اللي مصرفين pardon je raconte à la fin s الأغلبية اللي مصرفين هنا مصرفين في le passé simple. علاش؟ حيت le passé simple c'est un temps avec lequel j'exprime je raconte des actions. يعني ملي كنعبروا على واحد مجموعة ديال الحركات كيقوموا بها الشخصيات كنستعملوا le passé simple. l'imparfait استعملناه قليل. علاش؟ حيت l'imparfait استعملناه فقط للوصف كنوصفوا به الشخصيات، وكذلك كنستعملوه الا كانت شي حركه طويله يعني فيها واحد المده زمنيه طويله. داكوغ. الوغ دابا ملي كلاسيناهم غنمشيو للصفحه الاخرى. عندنا واحد طابلو هنايا relie par une flèche les deux valeurs pour exprimer aux valeurs exprimées par les temps du récit. كيف ما شفنا في هذا التكست هادي شفنا حنا les temps du récit كاينين جوج، كاين le passé simple et l'imparfait. alors خاصكم تعرفوا هذه القضيه. le passé simple عنده بزاف ديال les valeurs. le passé simple كنستعملوه دائما الا عندنا واحد الحركه اللي كتكون قصيره بزاف وكتكون مفاجئه. داكوغ. وكنستعملوا كذلك الا كانوا عندنا مجموعه ديال الحركات او ديال لي زاكسيون ديال لي بيرسوناج ما كاينش بيناتهم واحد المده زمنيه بسيطه. مثلا تنقول لك انايا لو بروفيسور frappa à la porte, entra en classe, s'assit sur sa chaise. عندنا 3 اكسيون دارهم الاستاذ الطريقه اللي هي ما كاينش واحد المده زمنيه بيناتهم. هذا بالنسبه للباسي سامبل. لامبارفي العكس. لامبارفي اصلا كيعطينا دي زاكسيون كي سون لونغ، يعني حركات طويله تيكونوا مده زمنيه طويله. ها وحده. ثانيا عنده علاقه بسميتو بلا ديسكريبسيون. كنستعملوا لامبارفي باش كنوصفوا، يا نوصفوا واحد المكان، ان ليو ولا اون بيرسون ولا ان انيمال ولا ان اوبجي ولا حتى لي سونتيمون ديالنا. داكوغ. نمشيو نشوفوا باش نتاكدوا. عندنا هنايا Paul était âgé d'une cinquantaine d'années. Il était plutôt grand, mince, avec un visage maigre. لاحظتوا بأنه هنايا استعملنا l'imparfait. était ما استعملناش الباسي سامبل. هنا شكون على من كنهضروا على بول. شنو قلنا؟ بول كان في العمر ديالو تقريبا 50 سنه تقريبا. il était plutôt grand, mince, avec un visage grand. يعني كان من ناحيه لاطاي كبيره، رقيق في الجسم ديالو، الوجه نتاعو هنايا رقيق. اذا هنا درنا؟ هنا درنا شنو درنا؟ انا اسكو جو راكونت نيستوار، واش انا كنحكي قصه؟ اكيد ما كنحكيش قصه، ولكن اش كندير؟ كنوصف واحد الشخص. اذا ملي كنوصف واحد الشخص كنستعمل لامبارفي. وعلاش علاش كيليق لامبارفي؟ كيليق لا ديسكريبسيون لعمليه الوصف. وغادي ندير ديسكريبسيون فيزيك. اصلا وصلنا لا فيزيك لو فيزيك ديالو. ممكن حتى لي سونتيمون بلا نوصفوهم كنستعملوا لامبارفي. المهم اون جينيرال الوصف كنستعملوا فيه لامبارفي بدون نقاش. ب soudain je vis un carreau cassé. هنايا استعملنا لو باسي سامبل. هاد لو باسي سامبل هنا في الجمله هادي شنو هو المعنى تاعها؟ اول حاجه كما قلت لكم قبيله لو باسي سامبل انديك اون اكسيون اللي هي كورت، كيعطينا واحد لاكسيون اللي هي قصيره بزاف وفي نفس الوقت كتكون مفاجئه. واش عرفناها مفاجئه؟ حيت استعمل فيها سودان. ملي كتلقاو الجمله باديه بسودان ولا brusquement ولا tout à coup ولا مثلا soudainement ولا un jour ولا un soir، عرف راسك راه عندك une action اللي هي soudaine. داكوغ. action soudaine يعني واحد الحركه اللي هي مفاجئه اللي ما كانش على البال. je pénétrais dans la maison lorsque je vis Paul mort. هنا لاحظتوا استعملنا aussi le passé simple. pénétrer vi. هنايا اش واقع؟ je pénétrais dans la maison يعني انا ملي كندخل للدار lorsque je vis Paul mort. دخلت للدار لقيت بول مور. هنا كاينين جوج ديال الحركات. pénétrer يعني ملي دخلت للدار، و لا دوزيام اكسيون اللي هي voir يعني شفتو. كانت واحد الحركه، جوج ديال الحركات اللي تموا في نفس الوقت، ما كاينش بيناتهم واحد الفاصل، ما كاينش بيناتهم حتى شي مده زمنيه طويله. تنقولوا مثلا
Mon père entra à la maison lorsque maman prépara لو غوبا، يعني دخل للدار في نفس الوقت ماما كتصاوب الاكل. اذا هنايا عندنا جوج ديال الحركات اللي كيكونوا كيقوموا في نفس الوقت. اذا هنا عندنا لا سيمولتانيتي. لا سيمولتانيتي هي كما قلت لكم هي فاش كيكونوا جوج الحركات كيتموا في نفس الوقت، ما كاينش بيناتهم واحد الفارق زمني. مون كور باتي تري فور، هنا الكاتب استعمل لنا باتي. هنا كنهضروا على شكون هو يعني قلبي كيضرب بواحد السرعه. هنايا كيوصف الاحساس ديالو، حنا ماشي قصدنا بها القلب نيت يعني الخلعه. انا مون كور باتي تري فور استعمل لامبارفي سي بور ديكرير. و كيس كيل ديكري سي انا il décrit pas le physique كيف ما شفنا هنايا il décrit les sentiments ديالو. الوغ هنايا وغادي نديرو description des sentiments. Comme chaque dimanche matin j'allais chez mon ami Paul. هنايا الكاتب استعمل لنا الي كذلك لامبارفي. هنايا ما عندناش الوصف نهائيا. هنا شنو عندنا؟ استعملنا في الاول كوم شاك ديمانش ماتان. هادي ملي كنلقاوها في اي تكست ولا ممكن تلقى غير شاك ديمانش، هادي كاينه واحد بحال واحد العاده كيقوم بها الراوي انه كل احد كيمشي عند صاحبه. ملي كتلقى التكست باديه بشاك ديمونش ماتان عرف راسك، او شاك ديمونش عرف راسك راه غيتبع على لامبارفي. وهنا تنقولوا سي اون ابيتود يعني واحد العاده يعني التكرار. هنا كاين تكرار ان هذا الصديق ديال بول كيف ما لاحظتوا في التكست قال لك اسيدي شاك ديمونش يعني كل احد كيجي عند صاحبه، يعني واحد العاده كيديرها كل احد. الوغ سي اون ابيتود يعني تكرار العمليه. Une Mercedes immatriculée, etc. s'arrêta net, عندنا passé simple, devant la maison. On fit aussitôt demi-tour lorsque la voiture accéléra la voie. Ainsi la personne perdit le contrôle, etc. s'encastra. لاحظتوا بأنه عندنا هنايا بزاف ديال لي فيرب كلهم مصرفين في لو باسي سامبل. وكيف ما قلت لكم قبيله لو باسي سامبل كنستعملوه pour raconter des actions. اول حاجه كي نو سون با لونغ ما طوالش، وثانيا اللي كيكونوا قصارين كورت. الوغ هادشي كلشي هنا شحال من حركه. الوغ ici le passé simple sert à ماشي à décrire à indiquer des actions. alors هنايا ce sont des actions. alors هنايا هما وبيان سور ce sont des actions كيفاش دايرين. ce sont des actions اللي هما المهم حنا غادي نقولوا des actions ممكن نقولوا راه فيها وفيها. ce sont des actions. اول حاجه راه نقدروا نقولوا بغيف واخا انا راه اس نورمالمون، وهما اوسي انديك اوسي دي زاكسيون حتى هما بغيف يعني بحال وحتى هادي اللي شفنا قبيله سودان جو في ان كارو كاسي راه حتى هي راه سي اون اكسيون سودان، وحتى في نفس الوقت سي اون اكسيون بغيف. يعني راه حيت قلت لكم قبيله بانه لو باسي سامبل عنده علاقه بلي زاكسيون تيكونوا سودان اغلبيه الاوقات وتيكونوا بغيف، تيكونوا قصارين بزاف ما تكونش مده زمنيه طويله. Mes amis admiraient mon héroïsme lorsque je leur racontais cette histoire. هنا l'auteur استعمل لنا admirer واستعمل لنا raconter. Voilà, admirer, raconter. هادو c'est l'imparfait. Alors هنايا l'imparfait à quoi plutôt انا غادي نقولوا ce sont des deux actions la admirer هنايا raconter. بالنسبه لهاد الجمله هادي mes amis admiraient mon héroïsme انا استعمل لامبارفي. هنايا من تنقولوا admirer هنايا ça veut dire ils ont aimé هاد l'histoire اللي قريت. يعني اذا هنايا on décrit les sentiments ديال les amis ديالي وغادي ندير description des sentiments. alors هنايا بالنسبه نشوفوا دابا جو روتين شنو فيها. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا لانه الدرس راه ساهل، خصكم غير تعرفوا كيفاش تعملوا مع الباسي سامبل امبارفي، تعرفوا كيفاش تصرفوا. complète la carte mentale par désigner une action brève. exprime يعني كيعطينا واحد الحركه اللي هي بسيطه بلوتو قصيره بزاف. exprime une habitude يعني غنعمروا بهم هنايا يعني واحد العاده. désigner une action soudaine يعني كيعطينا واحد الحركه اللي هي مفاجئه. exprimer la simultanéité يعني واحد الحركات اللي تيكونوا متقاربه. décrire الوصف. désigner des actions successives كيعطينا حركات اللي تيكونوا بيناتهم واحد مده زمنيه قصيره. alors dans un récit يعني في واحد القصه on utilise l'imparfait pour. لاش كنستعملوا l'imparfait؟ اول حاجه c'est pour exprimer une habitude وغادي نكتبوا هنايا exprimer une habitude. نتوما كملوا داكور. ثانيا pour décrire اللي نصف
كنستعملوه للوصف. اوسي نشوف واحده اخرى نضربوا على هاد جوج بقات لينا هادي وهادي وهادي داكوغ. الوغ نشوفوا اين فيهم اون اكسيون سودين نو هذيك غتكون باسي سامبل. اكسبريمي لا سيمولتانيتي وي نقدروا نديروها داكوغ. اون اكسيون بغيف هاد حاجه قبل قلناها هنايا حيت هنا كاينه لا سيمولتانيتي فين شفناها هنايا. جو pénétrer dans la maison lorsque je vis Paul mort. كاينه اون اكسيون كاينه اون سيمولتانيتي داكوغ. وكاينه كذلك هنايا mes amis admiraient mon héroïsme lorsque je leur racontais cette histoire. حتى هنايا كاينه هنا description des sentiments وكاينه كذلك حتى لا سيمولتانيتي حتى هي راه كاينه هنايا. يعني راه بجوجهم عندهم علاقه بلا سيمولتانيتي حيت استعملنا فيهم lorsque. الوغ غادي ندير كذلك هنايا exprimer la simultanéité, etc. Dans un récit, on utilise le passé simple pour désigner une action brève. Une action brève. سمحوا لي ما عنديش نكتبها. وعندنا كذلك désigner une action soudaine. Une action ما غنكتبش سميتو نتوما راه غتعرفوا هادي. ابخي désigner des actions successives يعني حركات اللي تيكونوا قصار وتيكون عندهم علاقه بسميتو بداكشي تيكون مسترسل. وكذلك لا سيمولتانيتي حتى هي حيت استعملنا فيها سميتو لوغسكو داكا. يعني راه كيف ما درنا هنا يعني هنا لاحظتوا بان لا سيمولتانيتي عندها علاقه بلامبارفي اي لو باسي سامبل. سمحوا لي بلا ما قلتش لكم نسيت حيت ديجا كاينه هنا ادمير سي ان سونتيمون وفي نفس الوقت كاينه لا سيمولتانيتي. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا الدرس المحتوى ديالو. نتلاقاو الحصه الجايه مع تمارين ديال الصفحه 115. الى اللقاء، نتلاقاو ان شاء الله.